السلام عليكم، معكم عزيزة الفحل من مدينة الدار البيضاء. حاليا أنا مستقرة في العيون. الصالون ديالي كيتواجد في زنقة كبدانة ما بين شارع بوكرع ولونيب. بحكم انني تبارك الله وصل عندي دوزت بزاف ديال les centres كنخدم فيهم professionnelle في الحرفة، وصافي قررت باش نفتح الصالون ديالي، وداكشي اللي كنعرف ما غاديش نبخل به على الناس، ومرحبا بالجميع. من قبل خدمت في كازا، خدمت في الامارات، وتقريبا دابا شي 7 سنين ولا 8 سنين وانا في الحرفة. الانسان ما يخافش، منين كيكون الانسان تايق في راسو وعنده الصنعة في يديه يبدا ما يخافش ويتوكل على الله سبحانه وتعالى، وربي كبير ما يخلي حتى شي انسان. كندير كلشي الخدمات، épilation، brushing، حجبان، صباغه الحجبان، كلشي. مرحبا بكم. العريسات، المكياج، شينيون، مشاطي د العريسات، مرحبا بكم كاملين. وعندي بزاف ديال الناس كيقلبوا عليا، وهذه فرصة باش يعرفوني فين كاينه.